صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في هذا اليوم. ان شاء الله يا البنات نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. كل العائلات الجزائرية اللي دخلت لبيوتهم خلال هذا الشهر الكريم نقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا بصحة والهنا انتم، اولادكم، عائلاتكم، امهاتكم، ابائكم، وليداتكم. ان شاء الله تكونوا جوزتوا العيد بالصحة والهنا. ان شاء الله الجالية الجزائرية المقيمه خارج الوطن والعربية تكونوا عيتوا بالف خير ان شاء الله. البنات هنا في تحضيرات، بديت لكم تحضيرات العيد، يعني ليلة من قبل bien sûr نكونوا خملنا ومسحنا. انا كنت خملت الصالون تاعي وسيقته، فحفحت الدنيا الله الله. بس صبيحة العيد يعني نستقبلوا العيد ب les gâteaux تاعنا والقهوة تاعنا، ما نقعدوش نبداو بال balai والتسياق، حنا هكذا الناس بكري يديروا. وبدينا هكذا، بديت نعمر في الفوارات ديالي البنات بالحلويات اللي شاركتكم بها خلال هذا الشهر الكريم. بديت نوجد هكذا، جبت الفوارات تاعي، وحده فيها درت العرايش، وحده تشاراك المسكر، الكعيك، عاد درت هكذا كل نوع شوية شوية باش نحطو في الطاولة ديالي bien sûr. كيما راكم تشوفوا، كيما كامل العائلات الجزائرية تشارك الطاولة تاعها وتزين الطاولة تاعها بحله جزائرية، بحلويات جزائرية متنوعة باشكال مختلفة. الحمد لله عندنا اشكال والوان في الحلويات. هذه هي البنات. نتوما تاني ماذا بيا تشاركوني تطبيقاتكم، ماذا بيا تشاركوني حلوياتكم اللي حطيتوها في العيد. نشكركم على دعمكم خلال هذا الشهر الكريم في بوصفات اللي قدمتها لكم. ان شاء الله تكون خفيفة عليكم. يعني شوفوا كي خلاص رمضان، sincèrement البنات نكرهو شي كوزينه حقيقة، parce que تدخل العيا، يطيح عليك العيا، الفشله et tout تعيا. هاي ليك كنت وجدت les gâteaux تاعي، درتهم في هاد الطاولة تاعي صغيرة هكذايا، كيما les gâteaux هادو prestige et tout درتهم وحدهم. حطيت الفواره تاع سلطان المايده، مقروط العسل bien sûr، درت شوكولا درتها هنايا وزينت الطاولة تاعي هكذايا البنات. شوفوا كنت شريت هاد le service transparent تاع القهوة حليب، شوفوا البنات حطيته هكذايا، قلت نبدل شوية، ندير تغيير شوية، شوكولا شوية مكسرات، فوار الله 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 بسكر حجره bien sûr. نقيت الصالون تاعي وحطيته هكذايا وجدته باش صبيحة العيد الواحد يطيب غير قهوة وكلشي يكون واجد. هاي لك البنات. ومن بعد نزلنا الصباح صلينا bien sûr صلاة العيد كيما راكم تشوفوا، ومن بعد بدينا نوجدوا روحنا. هادو les accessoires والجبه اللي لبستهم. وما كاش كيما التكبيرات وزينوا نهار اليوم. صحة عيدكم، صحة عيدكم حبيباتي. الحمد لله اللي كانت عندي قناة تجمعني بكم. هاي لك البنات شوفوا واش لبست، هذه هي. قلت نطلع عليكم المتابعات تاعي، قولوا لي واش رايكم في الاطلاله تاعي تاع العيد تاعنا اليوم. المتابعين الانستغرام شافوني bien sûr، ها هيك مع الطاولة ديالي ومع الضياف ومع الجيران ومع toute la famille et tout، نقول لهم صحة عيدكم. وهنا كانت عندي اطلالة في قناة السلام تي في البنات اللي حتجوز اليوم على 9 تاع الليل، ان شاء الله تتابعوني فيها. شكرا حبيباتي.